انا كاهلاوي بحب عبد الشافي جدا لانه لعيب مجتهد وانا بتفرج عليه دايما مع نادي الزمالك. يعني شيفو نجم الزمالك ونقول له بنحبك يا شيفو، كل الزملكاويه بيحبوك يا شيفو، راجل بطل بجد. يعني نفسي لعيبه الزمالك يتعلموا الاخلاص بتاع شيفو والروح بتاعت شيفو، ان احنا لما نحتاج النادي بيحتاجه بنلاقيه. بنحبك يا شيفو. هو عبد الشافي يعني حاجه من اخر الجيل الذهبي، وعبد الشافي يعني لاعب محترم جدا، يعني من اللعيبه اللي تحب تشوفها في الملعب، وهو نجم كبير يعني، هو خلاص يعني شبه تقريبا بيبطل كوره، بس يعني احنا نتمنى ان احنا نشوف عبد الشافي في الملاعب الفتره اللي جايه دي كتير. يعني هو شخصيه محترمه وانا بحبه جدا، يعني ده اكتر لاعب في الزمالك انا بحبه اصلا، هو محمد عبد الشافي. والله هو كابتن محترم جدا وكلنا بنحبه، ويا ريت كل اللعيبه تبقى زيه ومثال في الاخلاق لاي حد. يعني بنحبك يا شيخ.